بس يا معاذ عايز اسالك سؤال يا معاذ. يا معاذ بص يا اخوي، نلاقي اللي انا ماشي عليه دوت بالماوس دوت، ايه هو دوت؟ كبسول. ده باين، بص باين ايه؟ خطوط حتى ايه، تحس ان ايه؟ عارف لما يكون عندك ايه الضوء مخيطه والخيط بتاعه ايه متدلدل كده وقع منه، تمام؟ حته من الكبسول وقعت من هنا متدلدله ايه؟ وده الكبسول. شايفه سك ولا سن؟ يعني خط كده رفيع ولا سك؟ سك كبسول، تمام كده؟ يبقى في ايه؟ سك كبسول، تمام؟ طيب بص الخلايا اللي موجوده هنا، شايفها احمر ولا ازرق؟ احمر ولا ازرق؟ طفي الاضاءه انا ما نشوف واضح بس. احمر ولا ازرق؟ احمر ولا ازرق؟ احمر. طيب الخلايا الموجوده اللي قدامك دي لونها احمر اهي. شوف الخلايا الموجوده هنا ازرق. تمام؟ حتى لو بدت ليك بلون احمر هتلاقيها اقل حمر من دي لان لونها ازرق اساسا، تمام؟ فالخلايا كلها دي كده ايه؟ لونها احمر ودي لونها ازرق، يبقى دي الكورتكس ودي ايه؟ المنور، تمام كده؟ يبقى ايدنتيفاي ذس ايه ستراكشر، تمام؟ اقول لك ده ايه؟ سوبرا رينال جلاند، احط لك سهم كده دي الكورتكس، سهم كده دي ايه؟ المدور، تمام كده؟ ماشي؟ طيب يبقى عرفنا الكورتكس، نعرف كيف الكورتكس. طيب الاول يلا كيف نعرف الكورتكس؟ تاني احنا قلنا اللون اللي هي اسيدوفيليك، كيف تاني تعرف اللي هي الكورتكس؟ الموقع عندي يا دكتور. الموقع عندي كبسول يكون فوق الميد لاير. كبسول. ايوه الطبقه الخارجيه. طيب يلا ايه دي؟ ايدنتيفايز الستراكشر، قلت لك ايدنتيفايز الستراكشر، هتقول ايه؟ اول شيء دكتور. ايوه واحد بس يلا عشان الوقت يعني. طيب ناخد خطوات كده. اسمع اخوك. ايوه اسمع يا سلطان، اسمع. كلها اسود لكن مقسمه واضح، فوق الكبسول، بعدين اوقات الزوم، باقي شيء المظله تحت لانها بيزوفيليك بينازل الكائنات. بعدين عندنا فوق الضغط تحت الكبسول على طول جاي سترونج اسيدوفيليك. بعدين تحت بالنص ايوه كم؟ بعدين بالنص تحت جاي اسيدوفيليك بس انها خفيفه. ليه الاسيدوفيليك؟ لانها فيها من واخر واحده اللي هو سترونج اسيدوفيليك على طول. ده راجل طلب قال لك كل شيء احنا عايزين نقوله. بص ادي كبسوله اهو، ادي السك كبسول، تخين ولا مش تخين؟ سك كبسول اهو، تمام؟ سك كبسول دوت منازل ايه؟ ترابيكولا، تمام؟ او سته. وادي السونا جلوبوليروزا تحت الكبسول، السونا جلوبوليروزا دي باينه سترونج اسيدوفيليك، احمر كامل زي ما قلنا عليها، سترونج اسيدوفيليك. وادي دي ايه؟ ميل اسيدوفيليك اللي دي زونا فاسيكولاتا، دي اي زون اسمها ايه؟ زونا فاسيكولاتا. زونا فاسيكولاتا دي ميل اسيدوفيليك. بعد كده اللون بدا ايه؟ يحمر تاني، الانترفيرنت دوت هتلاقي سترونج اسيدوفيليك في زونا ريتيكولاس. لاحظ الاتي، زونا جلوبولوزا طبقه صغيره، زونا فاسيكولاتا كبيره، تمام؟ الزونا ايه؟ ريتيكولاس دي طبقه ايه؟ صغيره، ماشي؟ طيب لاحظ الاتي ان في مظله، المظله دي لونها ايه؟ بيزوفيليك، بينما الايه؟ الكورتكس ايه؟ اسيدوفيليك. حلوه كلمه بينما، ممكن اقولها تاني. بينما الايه؟ الكورتكس ايه؟ اسيدوفيليك. واضح جدا ان دي المظله بيزوفيليك اهي، تمام؟ والكورتكس ايه؟ اسيدوفيليك. تعال نقول بلغه الاختبار، اقول لك ايدنتيفاي ايه؟ ذس ايه؟ سلايد او سيكشن، هتقول سوبرا رينال جلاند. ليه سوبرا رينال جلاند؟ فيها كورتكس، فيها الكبسول وفيها المظله، فيها الكبسول والكورتكس والمظله، تمام؟ فيها احط لك هنا ايه وبي وسي وكده. اقول لك ده كبسول، دي زونا جلوميروزا، دي زونا فاسيكولاتا، دي زونا ريتيكولاريس، دي ايه؟ سوبرا رينال ايه؟ مظله. اختار اي مكان من دول ونتكلم عليه، ماشي؟ تعالى نختار اي مكان كده ونتكلم عليه. لو اخترنا زونا جلوميروزا، حطيت لك هنا مثلا اكس على الزونا جلوميروزا وقلت لك ايدنتيفاي ذس اريا اند منشن الهيستولوجيكال فيتشر، هتقول لي زونا جلوميروزا.
طيب ايه هي الهيستولوجيكال فيتشر حكيتها؟ تمام، هتقول لي دي 13% اندر كبسول، السيلز مرتبه على هيئه لونجتيديال كورس. زونا جلوميرولوزا على هيئه لونجتيديال جرونوزا لا زونا جلوميرولوزا. زونا جلوميرولوزا جرانيولوزا بالنسبه لي. سيلز على هيئه جلوميرولاي. تمام، على هيئه ايه؟ جلوميرولاي. تمام كده. طيب شكل الخليه، شكل الخليه واللامنر سيلز. نواف معانا، نواف. في حد مش فاهم يا شباب؟ مش فاهم القصه؟ في حد فاهم؟ في حد مش فاهم بالله؟ في حد مش فاهم؟ هل بلغت الله ما خشى تروح في البيت تقول منك بالله يا جماعه اشتكيتك عند ربنا؟ رقم معلش الصورة دكتور كم؟ هقول لك الصوت كده سليم معاك. ايدنتيفاي ستراكشر. سين واحد كده صاحب صح زي ايه؟ خطاب ما شاء الله عليه متألق العام يعني توقع له المستقبل باهر. واحد كده من الاخوه. اتفضل يا ابو ريم، عايز تقول؟ اسمع اخوك، اسمع اخوك. تعالى شاور كده عليه مرة ثانية. جلوميرولوزا. الله يفتح عليك. طيب زي ما قال اخوكم كده ايه ابراهيم، بص اجيب لك الصوره دي في الاختبار واقول لك ايدنتيفاي السكشن، هتقول لي دي ايه؟ سوبرا رينال ايه كورتكس، لان ما فيهاش ايه مضله، صحيح؟ تروح ايه فاتح قوسين سوبرا رينال كورتكس، تروح فاتح قوسين تكتب كبسول زونا جلوميرولوزا، الكبسول اهو زونا جلوميرولوزا. تمام، زونا فاسيكيولاتا. تمام، يبقى ايدنتيفاي السكشن هتقول لي سوبرا رينال كورتكس كبسول بين قوسين كبسول زونا جلوميرولوزا زونا فاسيكولاتا. تمام. طيب شايفين الكبسول هنا سيك ولا سن؟ يبقى تيك والنيرتيف تيشو ايه؟ كبسول سوبرا رينال جلاند من الجلاندات اللي ليها سيك والنيرتيف تيشو كبسول. وقلنا ليه سيك والنيرتيف تيشو كبسول؟ طب ليه سيك والنيرتيف تيشو كبسول؟ عشان ربنا يحميها، عشان هي هتموتك. السوبرا رينال جلاند من الخلايا اللي بتموتك، ده بترفع لك الضغط والسكر وترفع لك ضربات القلب وتعمل لك ايه؟ اريزميا، تموت من السوبرا رينال جلاند. عشان محدش يلمسها او يعصرها او يدوس عليها او تخبطها بمشرط يطلع لك ايه؟ كورتيزول كتير وادرينالين ايه كتير، وتلاقي اوبا دخلت تعمل مثلا ايه؟ حصوه في الكدني، موت يعني. تمام، كنت سبت الحصوه يا شيخ كمان. ماشي؟ فدي هي السك ايه؟ كونكتيف تيشو ايه؟ كبسول. تمام. طيب شايفين الخلايا؟ بص الزونا جلوميرولوزا الخلايا مرتبه على هيئه ايه؟ جلوميرولاي ارشز. شايفين؟ بص اهي سي شيب ولا مش سي شيب؟ سي شيب. سي شيب ولا لا؟ شايفينها بتوع المدارس بتعلمين سي شيب ولا لا؟ سي شيب او بنسميها ارشد او ايه؟ جلوميرولوس. تمام. طيب ادي بص اهي دايره اهي جلوميرولوس او سي شيب. تمام اهي سي شيب ده اهي، شايفينها؟ شايفين يا شباب يا اخوان؟ دي التلابيه كلها، او هنقول لك دي الفاين كونكتيف تيشو الموجوده ايه؟ والخلايا. طيب لو انا حطيت هنا اكس على دي وقلت لك الهيستولوجيكال فيتشر اوف زونا جلوميرولوز، تمام؟ قلت لك الخلايا ارينجمنت ايه؟ الخلايا ايه؟ الجلوميرولاي. تمام، الخليه ايه؟ كولامينر واوفال ايه؟ نيوكلس. ودي تحت الكبسول على طول لان هي تحت الكبسول 13 ايه بالمية. ودي سترونج ايه؟ اسيدوفيليك لان فيها سلوز اندوبلازم ريتيكولم وميتوكوندريا وفيو ولا ميني ليبيد دروبلين؟ فيو ولا ميني؟ فيو ليبيد ايه؟ قول ما يهمكش حاجه. ابدعوا لو انا طالب كده يعني بتاع هقول لك ابدع. محدش عايز يبدع؟ اخويا سكني بيسمع معتز حرمات.
احنا هقول لك كيف نتعرف على الصوره، نحلل المعلومات اللي انا خدتها، احاول احلل المعلومات، اطبق كيف التطبيق. انا اعطيتك ارينجمنت للخلايا، قلت لك ايه، شوف ترتيب الخلايا كيف، شوف شكل الخليه كيف، شوف شكل النيوكليس كيف، لون الخلية. تطلع بالزون اللي انت موجود فيه. مهم. شوف انا اعطيك الارينجمنت، بص عليا. تعالى ايه ناخد 3 خلايا ونعدهم ورا بعض. بص ادي 1 2 3 4 واقفين في صف اهو. بص خلايا واقفه في صف ولا لا؟ صحيح. تمام؟ خلايا واقفه في صف اهي ولا لا؟ بتوع المدارس يا شباب معايا ولا لا؟ شايف الخلايا مرتبه ايه لونجيتودينال. بص خد 4 ايه نيوكليس، دي نيوكليس، الحمراء المدوره دي نيوكليس، تمام؟ شوف بص دي نيوكليس، تمام؟ شوف نيوكليس تاني وراها، ادي 2 3 4 5. تحس ان الخلايا واقفه في صفوف ورا بعض كده لونجيتودينال. صحيح ولا لا؟ صحيح ولا لا؟ صحيح. خدت النهارده في السوبرا رينال جلاند الارينجمنت اوف اي سيلز ايه لونجيتودينال كورتكس. وردت عليك فين كلمه لونجيتودينال كورتكس؟ وردت عليك فين لونجيتودينال كورتكس في السوبرا رينال كورتكس؟ ايوه امتى انا بدور عليه؟ زونا فاسيكولاتا، فاسيكولاتا تمام كده. ولا الجلوميريلوزا؟ طب الزونا جلوميريلوزا الارينجمنت اوف سيلز كيف؟ سي شيب او جلوميرولاي. طيب في زونا ريتيكولاريس الارينجمنت حاجتها كيف؟ برانشنج انستوموسيس ايه كورتكس. طيب في المظله الارينجمنت حاجتها كيف؟ اذا المكان الوحيد اللي فيه لونجيتودينال كوردس اوف سيلز تمام كده في الزونا فاسيكولاتا. صحيح ولا لا؟ صحيح ولا لا؟ طيب وخدنا فيها ان فيها ايه؟ سنترال راوندد نيوكليس. ايه راوندد دي ولا مش راوندد؟ راوندد ولا مش راوندد؟ سنترال ايه راوندد ايه نيوكليس. يبقى دي زونا فاسيكولاتا. ايدنتيفاي ذيس اريا، اجيب لك في الاختبار الصوره دي. وبالمناسبه اي صوره من السوبرا رينال جلاند ممكن تجيك في الاختبار. اي صوره في السوبرا رينال جلاند ممكن تجيك في الاختبار. تمام كده؟ صور ايه مهمه. بص ويتر دايما بيكتب ايه الصوره رقمها تحت رقمها والتشخيص بتاعها ايه تحت مش اللي فوق. بص فوق 17 15 ادرينا كورتكس زونا جلوميرولوزا. اوسع الصوره اللي فاتت. تمام؟ بص الصوره دي 17 16 ادرينا كورتكس زونا فاسيكولاتا. ماشي على كده؟ تمام؟ زونا ايه فاسيكولاتا. حتى لو كان ويتر كاتبها زونا جلوميرولوزا لا ايه تكذب نفسك وتصدق الاخرين. تمام؟ دي زونا ايه فاسيكولاتا. تمام؟ ليه؟ لان فيها لونجيتودينال كورتكس اوف سيلز. لونجيتودينال كورتكس اوف سيلز. طالما لونجيتودينال كورتكس اوف سيلز تطلع فاسيكولاتا ولا جلوميرولوزا؟ فاسيكولاتا ولا جلوميرولوزا؟ طيب ثاني سؤال قلنا ايدنتيفيكيشن اوف زونا ايه فاسيكولاتا. ثاني سؤال بيقول لك الهيستولوجيكال فيتشر اوف زونا ايه فاسيكولاتا. حد كده يقول لي الهيستولوجيكال فيتشر اوف زونا فاسيكولاتا. اخويا اللي جنبك يا ابراهيم يوسف محمد 100% 80% ولا 100%؟ 80% اللونجيتودينال كورتكس اوف سيلز. الله ينور عليك. بولي هيدرال سيلز ممتاز. راوندد سيلز ممتاز. راوندد نيوكليس ممتاز خالص يا اخ حاجه. برافو عليك. وايه تاني؟ بيل ولا سترونج اسيدوفيليك؟ بيل ولا سترونج؟ بيل اسيدوفيليك اللي فيها ميني ليبيد دروبلت. بيل اسيدوفيليك اللي فيها ميني ليبيد ايه دروبلت. خلينا اقولهم تاني بس هبدا من حيث انتهى حمد مشكور يعني على راسي يعني كتر خيره وقال كل شيء صحيح. بص دي الميدل لاير اوف سوبرا رينال كورتكس. يعني المكان اللي هو منظره كده تشوفه فين؟ اشوفه في الطبقه الوسطى في الكورتكس. يعني الميدل لاير اوف سوبرا رينال ايه كورتكس. تمام. طب ارينجمنت اوف سيلز او خلينا قبل الارينجمنت النسبه حاجتها 80% من السوبرا
السوبرا رينال ايه كورتكس. الارينجمنت اوف سيلز ان ايه لونجيتيودينال ايه كورتكس. تمام؟ سيبريتد باي فينستريتد بلاد كابيلاريز اند ريتيكولار فايبر. ماشي؟ شكل الخليه شيب اوف سيلز بولي هيدرال سيل. شكل النيوكليس سنترال راوند اند ايه نيوكليس سنترال ايه راوند اند ايه نيوكليس. طيب بالاي ام فيها سموث اندوبلازم كورتيكولار ميتوكوندريا وميني ليبيدروفيل. طالما فيها ميني ليبيدروفيل هيبقى دي فيل اسيلوفيليك. وهي اسيلوفيليك ليه؟ من اساسه اللي فيها سموث اندوبلازم كورتيكولار وميتوكوندريا. واضح؟ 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 لو سالت حد فيكم تعرف تقولهم تاني يعرف يقولهم؟ طب الخليه دي بتطلع البسترول صحيح ولا لا؟ كورتيزول. تمام. اسم الخليه الموجود فيه هنا بنديها اسم معين. طالما فيها ميني ليبيدروفيل وخلي بالك هي الخليه الوحيده اللي في السوبرا رينال جلاند اللي فيها ايه ميني ليبيدروفيل. فقاقيع صابون، تلاقي فيه فقاقيع كده ايه صابون. فعشان كده سموها ايه؟ سبونج. اسمها ايه؟ سبونج ايه؟ سايت الخليه الاسبونجيه. ده سؤال في الاختبار. والمشكله ان كان في طالب ده سؤال في مره في الام سي كيو، طالب من الطلبه الممتاز اللي هو بياخد ايه بلس والكلام دوت. قال له والله يا دكتور وانا براقب كده عدت عليا سبونجوسايتس بس عدت عليا ايه مش فاكر. وانا ملخبط وحاطط له اختيارات بقى فيديوسايتس على ميلينوسايتس على مش عارف سموتوتروف على بتاع. اعطي لنفسك علامه. قول لنا بنيجي في الاختبار بننسى. اعطي نفسك ايه علامه. اكتب كده على السوبرا رينال جلاند. احنا كتبنا ايه بنكتب ايه جمل كلهم بوليهيدرال وكلهم مش عارف ايه ما عدا الزونا جلوبرولوز. تمام. اكتب كده الكورتكس اسيدوفيليك عشان فيها سموث اندوبلازم كورتيكولار ميتوكوندريا. في اول المحاضره اكتب كده ان في خليه في الزونا في السيكولات اسمها سبونجوسايتس اللي مليانه ايه ليبيدروفيل. لما تيجي تفتح المحاضره بتاعت السوبرا رينال بص على ملاحظاتك. اكتب انطباعك عن الشيء. انطباعك الملاحظات اللي انت تكتبها دي اقراها الاول. تمام. كده هتسهل عليك ايه نقول 90% من طريقه المذاكره وعمرك ما تنساها. يعني تبقى دكتور مثلا متخصص ايه عيون يقع الله يمسيه بالخير تبقى المحكات كان يقول لنا مش عارف ايه سبورت ساكس خلاص ان هو انت بتقول في الايه البانيو ومش عارف ايه وحركات والكلام ده. تلاقي نفسك نسيت كل شيء وافتكرت البانيو بس. طيب يلا. ها identify the structure. اسمك يا فوزي كده. عبد العزيز. يلا قلت لنا حاجه في عبد العزيز عشان في مالتي عبد العزيز. في مالتي بولي هيدرال عبد العزيز. في بولي عبد العزيز. انت عبد العزيز مين الاول؟ بس استنى ممنوع. ايوه معلش حملنا. معلش ممنوع النهارده لاسباب امنيه. عشان البس. ايه؟ انت الاول انا سالتك اسمك ايه؟ عبد العزيز مين؟ عبد العزيز محمد. قول لنا اخ عبد العزيز دي ادينتيفاي سيري. عبد العزيز ادرينال كورتكس. كل الادرينال كورتكس؟ لا كل ثواني يا عبد العزيز الله يفتح عليك. ساعه النقطه الحلوه دي. قال لك عبد العزيز كل دي هو مع عبد العزيز لسه كان بيكمل كلام وانا قطعته عشان اوضح لك شيء. خليك دقيق. انت راجل طبيب حكيم توزن الاشياء كده بميزان الذهب. يعني كل كلمه لازم تكون في محلها. هل ينفع اقول على دي كلها دي كورتكس؟ ليه ما ينفعش؟ ايه اللي ناقصها من الكورتكس؟ ناقصها ايه؟ ناقصها الكبسول. وين الكبسول؟ مفيش كبسول صح؟ تمام. وين الزونا ايه؟ جلوميريلوزا. وين الزونا جلوميريلوزا؟ مش موجوده. تمام. وين الزونا ايه؟ فاسيكولاتا مش موجوده. يبقى ما ينفعش اقول عليها ايه سوبرا رينال ايه كورتكس الا لما اكمل الكلام اللي هو كان هيكلمه وهكمله على اساس وانا قطعت. كمله كيف تقول ايه؟ ايوه اصل عبد العزيز يقول لك ايه؟ اسمع سلطان عبد العزيز بيقول لك ايه؟ دي زونا او دي سوبرا رينال كورتكس بين قوسين كده افتح له قوسين واكتب له زونا ريتيكولاريس. زونا ريتيكولاريس بس. زونا ريتيكولاريس بس. المدلة تحت. سوبرا رينال كورتكس بس. وفي طرف من ايه؟
المدلة ومضله. يبقى انت لو كتبت ايه كورتكس متاح بس بين قوسين كده اكتب له ايه زونا ريتيكولاريس، تمام؟ واكتب ايه اند او زائد ايه مضله، لان دي ايه المضله. كلام جميل. قول لي ليه دي الزونا ريتيكولاريس؟ ليه قلت عليها زونا ريتيكولاريس؟ ليه يا محمد؟ فيها بالهيدرسل فيها بوليهيدرالسيلز. فيها بوليهيدرالسيلز اللي هي ايه مكونه كده. اللي كان بالديب كورتكس فوق المدلة، مكانها فوق المضله. كلام جميل. واللي فيها بالمثال سترونج اسيدوفيليك، بالسلامه، يعطيك العافيه. فيها جرانيولوز، بالسلامه. فيها جرانيولوز اللي لا جزء جرانيولوز، ايه؟ الجرانيولوز ليبو انت شايف كريلوز ده؟ انا شايفها شايف كريلوز؟ كريلوز بتكتب اي ام الالكترون ميكروسكوب. نقدر بس انا شايفها الصوره الابيض واسود بس. كلام جميل. خلي زميلك يتكلم. بص، وزميلك بيتكلم بيقول المعلومه اللي في مخك وانت بتكتب كويس ان هو قال لي فاكر ان ده في الصوره بنسميها باللايت ميكروسكوب. ايه هو اللايت ميكروسكوب؟ اللي انت قاعد جنبه الشرايط اللي في الدولاب ورا دي. لو انا جبت لك شريحه حطها لك تحت الميكروسكوب هتشوف المنظر ده. ماشي؟ ده ما بيبينش الاشياء اللي داخل الخليه. يعني كبيره خالص يبين لك ايه النيوكليس اللي هي باين لونها احمر وراوند جديد، لكن فين السموث اندوبلازم ريتيكولم ما يبانش، فين الرف اندوبلازم ريتيكولم ما يبانش، فين الميتوكوندريا ما يبانش، فين الكرياتوز ما تبانش. الاشياء دي عايزه ايه؟ الكترون ميكروسكوب. وين الالكترون ميكروسكوب؟ كليه العلوم الطبيه التطبيقيه في جامعه الكوفه، ما عندناش هنا في الكليه خالص. ماشي؟ تمام؟ يبقى دي زونا ريتيكولاريس. ليه قلت عليها انا زونا ريتيكولاريس؟ لان هي اولا اضاف المضله. تمام؟ طب ليه دي ما كانتش ريتيكولاريس ودي مضله؟ حد يقول لي ليه؟ اللون. قال لك ان اللون دوت احمر اهو. شايفين الزونا ريتيكولاريس كلها لونها احمر. نعم. تمام؟ ودي كلها لونها ازرق. يبقى دي البيزوفيليك دي المضله، ودي الزونا ريتيكولاريس لان دي فوق المضله ولونها احمر. ستروج اسيدوفيليك. واضح؟ واضح؟ تمام. يبقى دي زونا ريتيكولاريس اللي دي ستروج اسيدوفيليك وعلى ايه؟ على ايه المضله. تمام كده؟ طيب والخلايا مرتبه كيف؟ قال لك برانشنج انسيموس كورديس وبيلوميدالسيس اللي فيه منظر وايه 6 على 6 وما اعتقدش ها؟ هشوف ايه خلايا ايه زي الراوندنج كده وفيها سنترال ايه راوندنج ايه نيوكليس. تمام؟ ده ايه اللي واضح. عرفنا ليه دي زونا ريتيكولاريس وعرفنا دي ليه ايه مضله. طيب يجي للسؤال اللي بعد كده. هحط لك ايه اكس هنا او واي واقول لك ايه المنشن الهيستولوجيكال فيشر للزونا ريتيكولاريس. هتقول لي ايه؟ ماذا تقول؟ 7. قول يا ولد. 7. قول يا حبيبي. ايه الهيستولوجيكال فيشر بتاعت الزونا 7 ريتيكولاريس؟ هو يعني حبيبي يا اخويا اخي لما اسالك اقول لك الهيستولوجيكال فيشر اوف زونا ايه ريتيكولاريس وكلكم قاعدين ساكتين. انت لما كان تاخد انطباعك ايه؟ انتوا كلكم عارفين ولا كلكم مش عارفين؟ ايه؟ جاوبنا نقول طيب واحد فيكم من اللي عارفين كلنا نرفع ايدينا او واحد يقول مين اللي عارف؟ الزونا ريتيكولاريس. نايف ومنيف مش عارفين؟ طب قول يا نايف صح؟ منيف. ده احنا عايزين نايف. قول يا نايف. ايوه اضاف المضله. اسمع اخوك اضاف المضله 7%. برانشنج على السموس كورتيس الافنجمنت اوف سيلز. ايوه راوندنج سيلز وز راوندنج دي نيوكلس او هنقول لك بولي هيدرال سيلز وز راوندنج ايه نيوكلس. تمام كده؟ فيها جرانيول ولا ما فيهاش؟ فيها لايبوفوكس ايه جرانيول. وبتطلع الاندوج سكريت الاندوج. نسمع يا مصعب انت ومحمد. وسكريت الاندوج تاني. الهيستولوجيكال فيتشر حاجه اللي هي دي اولا دي اباف المضله او دي الكورتكس 7% اوف كورتيكال ايه سايز او ايه 7% اوف ايه توتال ايه كورتكس ايه اريا. ارينجمنت برانشنج انسموس كورتكس اوف سيلز. الخليه ايه بولي هيدرال سيلز ويز ايه سنترال راوندنج ايه نيوكلس. تمام؟ دي فيها سموث اندوبلازم ريتيكولم بالاي ام. فيها سموث اندوبلازم ريتيكولم وميتوكوندريا وفيها لايبوفوكس جرانيول عشان وفيو ليبيد دروبليت. عشان كده هي سترونج اسيدوفيليك. اسيدوفيليك لان فيها باين سترونج لونها احمر باكن. سترونج اسيدوفيليك
لان فيها مايكروكوتيليا وسموث اندوبلازم ريتيكولم. صحيح ولا لا؟ صحيح ولا لا؟ صحيح. صحيح ولا لا؟ صحيح. رقم 5 تحس ان هم 10 اللي ردوا بس. فيها سموث اندوبلازم ريتيكولم مايكروكوتيليا، عشان كده هي اسيدوفيليك وسترونج اسيدوفيليك لان فيها فيول اللي فيها لايبوفوكسين ايه جرانيولز. نعم مين قال الدكتور؟ ماشي. دي ايه زونا ايه ريتيكولاريس. دي الزونا مضله. الزونا المضله قلنا كام بالمية يا عبد العزيز؟ المضله كام بالمية؟ ما تعرفش ولا ما قلناش؟ ما قلنا صح كده، برافو عليك. طب مكانها وين في الكورتكس المضله؟ ما هياش في المضله، هي تحت الايه؟ ما هياش في الكورتكس، هي تحت الكورتكس. تمام؟ طيب الخلايا مرتبه كيف؟ الخلايا مرتبه كيف؟ كيف الخلايا مرتبه في المضله؟ برانشنج اند سموث سكورت. شكل الخليه شيب اوف سيل بولي هيدرا. شكل الخليه بولي هيدرا. طيب بولي هيدرا سيلز. شكل النيوكلاس رامز ستر الرامز. الخليه فيها سموث اندوبلازم ريتيكولم ومايتوكوندريا. غلط. رفع اندوبلازم كريتيكولم. يبقى المضله رفع اندوبلازم ريتيكولم ولا سموث اندوبلازم ريتيكولم؟ رفع اندوبلازم كريتيكولم. رفع اندوبلازم. يبقى هي بيزوفيليك ولا بيزوفيليك؟ بيزوفيليك. باينه بيزوفيليك ولا مش باينه؟ واضح؟ واضح. يعني فيها رفع اندوبلازم ريتيكولم مايتوكوندريا، يبقى دي بيزوفيليك. تمام؟ طيب الخلايا اللي هنا فيه ايه؟ نوعين من السيلز الموجودين في المضله، هنأجلهم ايه؟ الصوره اللي بعدها. اللي برام بخير لانه اللي يعرف الفعل دي كلها شو مضاد. ايوه مش ايدنتيفاي يعني عارف كلها. تمام؟ يعني انت بتسمي ايه معاذ؟ ممن يتكون معاذ من دماغ من ديك ونك وايدين وقدمين. يعني لو جالي سؤال يقول لي ايه ايدنتيفاي ايه الراجل دوت. تمام؟ جاي بيه دماغ بس، اقول لك دي دماغ معاذ، دي جد معاذ. معاذ ان شاء الله ربنا يكرمك كده وتساوي ايه رقبتك. يبقى دي يا شباب دي ايه؟ كان في دكتور زمان جراح مشهور زمان خالص ايام ما مصر ايه كانت مملكه. كان ايه جراح مشهور خالص في الطب الايه المصري الايه. المهم الجراح المشهور كان بيألف كتب ايه في الجراحه، وكان عبقري من عباقره ايه هذا الزمان. راح واحد ايه وشى بيه، فراحوا ايه مدخلينه ايه الحرب. تمام؟ طلع دكتور غربان، فضل يحارب. فاتغال ايه افريقيا دكتور ايه جراحه ماله ومال الحرب. فضل ايه يحارب. المهم ايه حظه ايه العسل. تمام؟ قعد يحارب في افريقيا شويه، وكل ما كان في حرب يودوه. يعني حصلت حرب عالميه خلاص حرب افريقيا واخدينه ومدينه الحرب العالميه. تمام؟ المهم لحد ايه ما قطعت ايه رقبته. وقع في ايدين ناس راح عاملين ايه رقبته ومعلقينها كده ايه على باب ايه المعسكر. فواحد ايه كان ايه من الطلبه ايه بتوعه ما يعرفوش مصيره راح فين. الراجل اختفى مره واحده. تمام؟ فهو داخل ايه المعسكر دوت بص لقى ايه دماغ الايه الاستاذه. ده كان بيدرس لنا زمان الراجل طيب. تمام؟ فدي ايه ايدنتيفاي. يلا دوسل. ايه؟ بدلة فيها دوسل. بدلة فيها دوسل. روماتيزم وسبتات فيها طيب ماشي. طب خلينا نقول اللي شايف. قول لي اللي شايفه. وصف المنظر اللي انت شايفه. شايفين ايه؟ ماذا ترى في هذه الصورة؟ ليبل دروبلت. طيب ليبل دروبلت. تعالى شارع ليبل دروبلت. طيب دي ليبل دروبلت بس مش شايف ان الليبل دروبلت ولا شايف شيء تاني؟ طب دي كابيلاريز. يعني لو ويتر مش جاي كاتب بي اي بي على البتاع كنت هتعمل امانه كنت هتعرف ان دي كابيلاريز. طب خلينا في اللي انت شايفه. انا ما عرفت الا بالدروب. ليبل دروبلت. طب ايه تاني؟ هذا شايف قولي انت شايف دي بس. هل الرؤيه هل الفيجوال اللي عندك ما جابش شيء تاني غير الليميت؟ تعالى شارع الجرانيوز يا سلطان.
تعالى شرح لا كده. والله جولنج ايه؟ جولنج شيء ولا جرانيولز؟ قطع سطر. يا اخوانا سؤال بس الاول ايه قولوا لي السؤال ده صعب ولا لا؟ لما اقول لك قول اللي انت شايفه ماذا ترى؟ صعب لا. قول اللي انت شايفه بلسانك انت بلغتك انت. قول لي شايف كور سودا داخل حته مفطحه بيضاء كبيره وفي بتاع ايه كده اهو مدوره في النص وصعب عليك ان انت تقول اللي انت شايفه ولا انتوا مش شايفين حاجه؟ شايفين الاول ولا مش شايفين؟ شايفين؟ انا اقول لكم النور شايفين يا ابني ولا مش شايفين؟ طب قول اللي انت شايفه اوصف المنظر ولا اقول لك المنظر ده عباره عن ايه؟ حد غير خطاط ها؟ قول لي هيدر السيلز فين هي السيل الاول يا عبد العزيز؟ تعالى شاور عليه. عشان ما تقولش الهيستولوجي ده الاشياء اللي بيشوفها الدكتور واحنا ما بنشوفهاش. شاور على الخليه. طيب دي الخليه. وايه تاني يا عبد العزيز؟ فين اللي بتشاور عليه؟ لا شاور بالاتش على الاتش. طيب دي نيوكليس تمام. شايف ايه تاني؟ شايف ايه؟ عالي صوتك. ليك دروبت. وين الليك دروبت؟ طيب دي ليك دروبت. حلو بتشوف حاجات كتير على اساس ما شاء الله عليك. شايف ايه تاني؟ ما يمكن دري. هو هوموجينيوس. يعني ايه هوموجينيوس؟ هوموجينيوس ايه؟ شايف ايه؟ ايه اللي هوموجينيوس؟ ايه؟ زي مثلا واحد تسال واحد ايه اللي انت شايفه يقول لك انا شايف شيء متجانس. طب ايه هو شايفه متجانس؟ ايه هو المتجانس؟ ايه هو الهوموجينيوس؟ ايوه قول يا عبد العزيز. انت بتقول صح يا عبد العزيز. قول يا عبد العزيز. يا ابني شايف ايه تاني؟ خلاص مش شايف حاجه تاني؟ مستني ماشي. شايف في حد شايف حاجه تاني زياده؟ طيب تعالى. والله يا ابني انتوا فاهمين كليه الطب خطا. كليه الطب من الكليات التي لا تشارك. افهم تعرف وانت قاعد تروح البيت خلاص ما تجري. عايز فين المجنون؟ اطلع سيدك. ايه تاني؟ هو بص انا كان نسيت اسمك معلش انا اسف يا عبد الله. ماشي. طيب عبد الله ايه مشكور شاور على الايه الميتوكوندريا. شاورت بايدك ولا بالعصايه؟ طب شاور بالعصايه معلش عشان يعرفوا الناس. وين الميتوكوندريا؟ طيب حلو برافو عليك يا عم عبد الله. طب شايف شيء تاني ولا بس كده؟ ايه؟ راوند النيوكليس. شايف ايه تاني يا عبد الله؟ انا سيد بس طيب في ايه تاني يا شباب؟ طب مشكور عبد الله السليم. شايف ادرينالين؟ لازم في صدر ايه؟ جرانيولوز. فين الجرانيولز؟ لازم في صدر بس ايه؟ اللي فيها لون بني. لون بني؟ شايفين لون بني يا شباب؟ حد شايف بني؟ بني اسود. شايفين لون بني؟ في لون بني شايفينه قدامكم؟ طيب حلو. تعالى انا اقول لك كل الكلام اللي انتوا قلتوه بس هقوله لك بايه بطريقه ثانيه. اولا بادئ وبنت لما تشوف صوره ابيض واسود الصوره دي ابيض واسود ما فيهاش اي شيء بني. ابيض واسود عايز يقول لك ايه في اشياء داخل الخليه. هيوريك اشياء الاي ام اللي هي داخل الاشياء اللي داخل الخليه اللي هي رفع الدوبلاسم ريتيكولوم وسموث الدوبلاسم ريتيكولوم وجوز اباريتس والالكترومليت والنيوكليس والاشياء دي. تمام؟ دي صوره بنسميها صور اي ام يعني الترا ستراكشر او اي ام فيتشر الاشياء اللي داخل الخليه ايه نفسها. طب تعالى نشوف وين الخليه اصلا. ادي الخليه اهي زي ما قال لك عبد العزيز اهي. انا همشي على السلم الفريد حاجه الخليه اهو. ادي التاج هنا وادي ايه كماليتيه. دي خليه تمام؟ واضح ان هي بولي هيدرال متعدده الاضلاع. ادي ضلع وادي ضلع صغير وادي ضلع اهو وادي ضلع اهو وادي ضلع اهو وفي ضلع هنا ايه مش كامل. يبقى دي بولي هيدرال صحيح؟ تمام؟ فيها النيوكليس ايه راوند ايه نيوكليس ايه.
هي نعم هي بالسنترال وانا معاك هي بالسنترال تمام، بس ايه دي راوند ايه نيوكليس تمام. والاشياء اللي داخل الخليه داخل النيوكليس زي الكروماتين، كروماتين ايه ماتيريال تمام كده. طيب دي النيوكليس يبقى ده السيتوبلازم. الاشياء اللي داخل السيتوبلازم فيها ليبيد دروبلت، الاشياء دي الكور دي ليبيد ايه دروبلت كبيره ايه ليبيد ايه دروبلت. كيف اعرفها؟ اعرف الليبيد دروبلت. قال لك الخليه بيبان فيها ايه الاشياء الاتيه للعلم، الاشياء دي بتبان ايه العلم. اللي فيكم عايز ايه يتعلم يعني يخترع ويكتشف. يعني في طلبه في ناس مخترعه، يعني مثلا تسمع تقول لك ايه في طفل في ثالثه ابتدائي اخترع مش عارف يعالج ايه بايه بالنانو تكنولوجي. انا عن نفسي ما اعرفش ايه النانو تكنولوجي، هو عرفها منين؟ اللي في ثالثه ابتدائي ده النانو تكنولوجي، خدها في سنه كام دي؟ انتوا خدتوا النانو تكنولوجي قبل كده؟ ففي ناس عندها حب ان هو يقرا ويستزيد من المعلومات ويدخل النت ويقرا ويطلع من باب ايه المعرفه، ودول الناس ايه المخترعين. يعني مثلا نيوتن كان من ايام سيدنا ادم والتفاحه بتوع على الناس لحد ما جه نيوتن كان ايام سيدنا مين؟ كان ايام سيدنا ادم، ايام سيدنا نوح، كان ايام سيدنا يوسف مثلا ماشي. كان هنا قريب نيوتن في العهد ايه القريب، لقى التفاحه بتوع على دماغه وقال لك ليه التفاحه ليه ما طارتش في الهواء؟ تمام. قعد يفكر لحد ما اكتشف ايه قانون ايه الجاذبيه. فالكلام دوت وايه اللي عايز ايه يعرف الاشياء اللي هي داخل الخليه اللي هي سموز اندوبلازم ريتيكولار وراف اندوبلازم ريتيكولار وميتو ايه كوندريا وجولجي اباريتس تمام. ونقول لك الليبيد ايه دروبلي والجرانيولز. كيف يبان شكل كل واحده؟ بص الراف اندوبلازم ريتيكولار بتبان ايه خط وعليه ايه نقط كده من غير التفاصيل، من غير هنقول الخط ده عباره عن ايه. تبان كده خط وعليه نقط ايه سوداء. السموث اندوبلازم ريتيكولار بتبان خطوط ايه صغيره خالص ومعلهاش ايه نقط سوداء، خطوط صغيره كده ومعلهاش ايه نقط. الميتوكوندريا تبان ايه تجويف كده وداخله ايه تجويف تاني وفيه ايه شرب ماشي. طيب الجولجي اباريتس يبان ايه كده، يبان ايه حته عامله كده. طيب الليبيد دروبلت تبان كوره تمام كلها ميه واحده، لان الكوره دي ايه؟ ده نقطه زيت، نقطه زيت اللي هي ميه واحده. هات في البيت ايه زيت، التجربه الشهيره بتاعت اللي انا دايما بحب اقول الكلام ده. هو هاني رمزي خدها مني على فكره مش انا اخدتها من هاني ايه رمزي. هل يختلط الزيت بالماء؟ هل يختلط الزيت بالماء؟ لا يختلط. روح في البيت هات شويه زيت وحطهم على الميه هتلاقي عمل نقط زيت. النقط دي هل داخل كل نقطه تلاقي في شرط كده ولا بتاع؟ لا كلها ميه واحده، كلها حته واحده يعني هوموجينس نقط زيت تمام، نقط زيت كده دي بالدروب. طب الجرانيولز كوره ماشي وداخلها هي ايه سكريشن يبان لونه ايه اسود تمام، ده الايه الجرانيولز ماشي. تعال نطبق ناخد دول ونحطهم هنا نشوف الخليه دي فيها ايه. فيها ادي الالكترون ماشي وادي ميتوكوندريا اللي في نظره على 6 على 6 شوف ايه الكوره دي داخلها شرب كده من الداخل يبقى دي ميتوكوندريا تمام. طيب ايه تاني؟ قال لك فيها جرانيولز الكور السوداء الصغيره دي. محمد النور محمد بتاع الجرانيولز وينك؟ موجود. هلا والله ايه الفرق؟ ادي جرانيولز اهي ماشي. يبقى الجرانيولز بتبان بالاي ام ولا الاي لايت ميكروسكوب ولا الاي ام الالكترون ميكروسكوب اللي هو الاي ام جرانيولز اهي. يبقى اصبح ان دي خليه بوليهيدرال فيها ليبيد دروبلت وفيها ايه ميتوكوندريا تمام. ولو فيك وانت بصيت هنا هتلاقي في شويه سموث اندوبلازم في شويه شرط صغيره هنا ماشي. يعني مش عارف انا عايز اشوف حته واضحه يعني هذه شرط صغيره هي سموث اندوبلازم كده تطلع اي خليه فيها سموث اندوبلازم بارتيكولار وميتوكوندريا وليبيد دروبلت تطلع ايه؟ طيب انا هعيد لك القصه تاني، هعيد لك ايه؟ هقولها لك بطريقه ثانيه. عدت عليك وين في السوبرا رينال المكان اللي فيه سموث اندوبلازم بارتيكولار وميتوكوندريا وليبيد دروبلت. ايه؟ عدت علينا في الزونا جلوكولينوزا والزونا فاسيكولاتا والزونا ريتيكولاريس. يعني عدت عليك في السوبرا رينال ايه كورتكس صحيح؟ صح. طيب الخليه نعم
الخليه اللي ايه اللي فيها سموث اندوبلازميك ريتيكولم وميتوكوندريا وليبيد دروبلت، تمام، دي بيسموها خليه ستيرويد سكريتنج سيلز. لا عندك محاضره انت في الاسبوع دوت بيكون السرير تلاقي ايه تقريبا اسمها ايه ستيرويد ايه سكريتنج ايه سيل، قصده على الخلايا بتاعت السوبرا رينال ايه كورتكس، تمام. الخليه اللي فيها سموث اندوبلازميك ريتيكولم وميتوكوندريا، تمام، وليبيد دروبلت بنسميها ستيرويد سكريتنج ايه سيلز، لان الهرمونات اللي ايه بتطلع من الخليه دي اللي هي جلوكوكورتيكويد ومينرالوكورتيكويد والاندروجين من عائله الايه ستيرويد هرمون، تمام، يبقى بيسموها ستيرويد سكريتنج ايه سيل. واضح؟ هقولها تاني. identify this ايه structure او this ايه section، هقول له دي ستيرويد سكريتنج سيلز، ودي جت في الاختبار وبتيجي في الاختبار كتير. ستيرويد سكريتنج ايه سيلز، يعني ايه ستيرويد سكريتنج سيل؟ يعني خليه موجوده في السوبرا رينال كورتكس، ممكن احصلها في الزولا جلوميريولوزا. جعفر علي جعفر سهرة طويلة والله، سهرة كانت طويلة. سهران واصل ليش نايم؟ ايه؟ تعبان. ليش تعبان؟ ايه؟ ما اكتفتش ليه؟ ما اكتفتش نوم؟ اصحى يا اخويا. دي ستيرويد سكريتنج ايه سيلز؟ ليه قلت عليها ستيرويد سكريتنج سيلز؟ لان فيها ليبيد دروبلت وميتو ايه كونديليا وسموث اندوبلازميك ريتيكولم. اي خليه فيها سموث اندوبلازميك ريتيكولم وميتو كونديليا، سموث اندوبلازميك ريتيكولم وميتو كونديليا، تمام، زائد ليبيد دروبلت، الخليه دي بسميها ايه؟ ستيرويد سكريتنج سيل، تمام كده. فيها سموث اندوبلازميك ريتيكولم وميتو كونديليا وليبيد دروبلت. السيل دي ستيرويد سكريتنج سيلز. هقولها تاني. ايدنتيفاي ذيس ايه سيكشن، دي ستيرويد سكريتنج ايه سيلز اللي فيها ليبيد ايه دروبلت، فيها ميتوكوندريا، تمام، وفيها ايه ليبيد دروبلت وميتوكوندريا وسموث اندوبلازميك ايه ريتيكولم، تمام. طيب الخليه اللي فيها سموث اندوبلازميك ريتيكولم وميتوكوندريا وليبيد دروبلت دي اسيدوفيليك ولا بيزوفيليك؟ اسيدوفيليك ولا بيزوفيليك؟ اسيدوفيليك. الاسئله دي مهمه يا شباب لان دي ايه محل اسئله في الاختبار، ماشي؟ ها؟ وروني ابداعاتكم، ابدعوا. اللي نفسه في حاجه يقولها يا رجاله. كلام ببلاش مش عارف يقول. مضل. شغلنا ريتيكولاريس. ريتيكولاريس ومضل. وين الريتيكولاريس وين المضل؟ يلا. حد عنده شيء تاني؟ عيد. عندك شيء؟ عشان تسجيل ولا تسجيل؟ ما اقدر اتكلم عشان ما يطلع الصوت. يا اخي طلع صوتك في التسجيل، مش عايز صوتك يطلع في التسجيل ولا ايه؟ احسن والله، يكون احسن. ايه؟ يكون احسن. عسل ليه؟ ما يتشتتون يعني مع الصوت، يخلي صوتك افضل يا دكتور. يعني ما هم بيتكلموا يعني جت على صوتك انت هو اللي هيشتتوا. اتصرف يعني. طيب دي زونا ريتيكولاريس دي دايما هي اسيدوفيليك اهي، تمام، ودي ايه المضله، تمام. طب لاحظ الاتي في المضله، ايه ده؟ ايه ده؟ بلاد كابيلاريز ايه كبيره. البلاد كابيلاريز بتيجي في الاريا بالذات في المضله وتبقى ايه كبيره من النوع ايه البورز حاجتها كبيره، عشان كده بيسموها ايه ساينوسويدال ايه بلاد كابيلاريز. يعني البلاد كابيلاريز ان شاء الله هناخدها في الدور الكارديوفاسكولار اللي فيها البور كبيره خالص بنسميها ساينوسويدال بلاد ايه كابيلاريز، تمام. دي مليانه بايه بلاد كابيلاريز ودي المضله ودي الزونه ايه ريتيكولاريز. هناخد الصوره اللي بتورها اللي هي ايه اهم شويه. دي ايه دي يا شباب؟ دي مضله ولا كورتكس؟ مضله ولا كورتكس؟ اللي فوق كورتكس هنا ده كورتكس قصدك؟
الصوره دي مضله ولا كورتكس؟ الحته دي كورتكس والحته دي مضله صح كده، مضله وكورتكس صح؟ زونا ريتيكولاريس دي زونا ريتيكولاريس. طيب بص هنا دي ادي الريتيكولاريس ايه لونها احمر. دي بص الخلايا اهي، الخلايا اهي هتلاقيهم كلهم لون واحد. بص الحته دي فوق ولا تحت؟ فوق ولا تحت؟ يلا اصحى عشان انا نمت اصلا، انا بدات اجوع وتعبت ونمت وبتاع وزهقت من الكلام. عايز اسكت مش عارف اسكت ازاي. دي فوق اهي صحيح؟ ودي تحت. الخلايا دول شويه دول نفسه في اللون وفي الكلر وفي كل شيء صحيح؟ يبقى دي قطعه واحده. كل السكشن دوت شوف انا بفكر بلسان الطالب، عشان كده بقول لك كلمني وانا هرد عليك احللها لك اظبطها لك. كلها دي اريا واحده، كلها اريا واحده صحيح؟ تمام. يبقى دي كورتكس ولا مضله؟ صورني كده انا نمت عندك. لا يا عم استنى. دي كورتكس ولا مضله؟ دي مضله، سوبرا رينال مضله. ليه قلنا عليها ايه مضله؟ ليش مضله؟ ما بتطلعش كورتكس. ليش مضله؟ ليش مش كورتكس؟ نعم. بس قول فيصل هيشارك يلا فيصل. ايوه فيها ساينوسوتس ايه كبيره. مع ان مش باين الساينوسوتس. قصدك على الحته البني دي يا فيصل؟ الحته دي؟ ها؟ انه الحته البني دي ولا الحته البيضاء دي انه لا الابيض والبني. خليك ماشي على حته واحده. البني ده كابيلاريز. بص هنا ده الكابيلاريز، شايفين الكابيلاريز زي ما انا وريتك في السكشن اللي فات. سبيس اللي ده بلاد فيسز ماشي سبيس، وفي ار بي سيز. بص نقط الار بي سيز صحيح؟ نقط الار بي سيز. يبقى ده ايه بلاد كابيلاريز، ده ارتري ده فين تمام؟ يبقى دي بلاد ايه كابيلاريز. اما بص على دوت دي فين الايه النقط الحمراء؟ فين الار بي سيز؟ فين السبيس؟ دي ميه واحده تمام؟ يبقى دي ايه الخلايا ايه البني. الخلايا ايه البني. فيها لون بني ولا ما فيهاش؟ انت بتشوف كل حاجه بني الايام. بني ايه صحيح؟ بني دي ولا مش بني؟ بني ولا لا؟ بني. الله يخرب بيت البني. رد عليا بني ولا مش بني؟ بني. طيب يبقى ده لون ايه بني. انا جبت هنا بني وكنت جنب السبوره بني. مش عارف بقى لما نروح البيت هتبقى بني ولا تتغير. طيب يبقى خلايا بني. وين تحصل الخلايا البراون كلر؟ وين نحصلها؟ كروموفيل. كله كروموفيل. شكلها. وين نحصل الخلايا متعب؟ متعب نايم. فضيحة عالمية. تلاقي بص في ناس بتشاهد امريكا بالذات. الخلايا البني دي معناها ان هي بوزيتيف ايه يا شباب؟ بوزيتيف ايه؟ بنسميها بوزيتيف ايه؟ كروماتين رياكشن. تمام. الخلايا which appeared brown ايه color. الخلايا which appeared brown ايه color دي بوزيتيف كروماتين رياكشن. بوزيتيف كروماتين رياكشن. والبوزيتيف كروماتين رياكشن دي معناها ان في كروماتين سيلز ماشي. والكروماتين سيلز دي موجوده في المضله ولا الكورتكس؟ مضله ولا الكورتكس؟ مضله. موجوده في الادرينال ايه مضله. طيب والكروماتين ايه سيلز اللي هم اساميهم ايه وايه؟ ادرينالين. مصر. الكروماتين سيلز اللي هم ايه وايه؟ ايوه هي موجوده. الكروماتين سيلز موجوده في المضله. ايه هم الكروماتين سيلز؟ ادرينالين سكريتنج سيلز والنور ادرينالين سكريتنج سيلز. لو انا قلت لك قول لي الديفرنسز بين الادرينالين والنور ادرينالين. سالناك ولا سالنا؟ انت بص في كروماتين رياكشن وهو ايه جرينش كلر. طب هنساله ايه الكروماتين سيلز؟ قول لنا كده الديفرنسز بين الادرينالين والنور ادرينالين. شايفين الديفرنسز اللي انا كاتبها هنا على البورد اهي؟ لسه ما مسحناهاش اهي. اهي شايفين؟ برانشنج انستوموسيس كورتكس اهي تمام. بوليهيدرال اي سيلز مش عارف سنترال راوند اند نيوكليس في الاثنين تمام. هما الاثنين فيهم راف اندوبلازم بيتولم ايه؟ مايتوكوندريا وجوج لابارينتس. هما الاثنين ايه بيزوفيليك. هما الاثنين فيهم جرانيولز بس يفرقوا في جرانيولز.
الجرانيوز هتلاقيها ايه؟ لس ادرينالس تمام. والنور ادرينالين هتلاقيها مور ايه دنس تمام. وفيها هالولين. هالو مين؟ هلو نورا. هالو مين؟ نورا. هالو ايه؟ نورا. هالو نورا. ما تنساش هالو نورا. ومور دنس ولا ليس دنس؟ مور دنس. مور كالر. مور كالر. ادي بص ادي يا اخويا ايه خليه كبيره اهي، مجموعه من الخلايا كبيره واخده بوزيتيف كروماتين ايه رياكشن، ودول النور ادرينالين سكريتنج سيلز. كل دول النور كلهم اللي واخدين لون بني شديد دوت كلهم نور ادرينالين ايه سكريتنج سيلز. يبقى تعالى نقول بلغه الاختبار ايدنتيفايز السكشن، هقول له ده ايه ادرينال ايه مضله، ادرينال مضله ايه بس، وقلنا دي لان دي فوق اهي زي تحت اهي ماشي. الخلايا الموجوده هنا نفس الخلايا الموجوده هنا، يبقى مفيش ايه ريجولاريز معاها تمام. دي ادرينال ايه مضله، ودي خلايا بني، دي خلايا بني مايش ايه بلاد كابيلاريز، دي خلايا ايه بني. الحته الفاضيه دي هي البلاد ايه كابيلاريز، بس انا ايه مديها كروماتين رياكشن فمش باين معايا ايه البلاد كابيلاريز والار بي سيز تمام. الكروماتين رياكشن مبين ايه النور ادرينالين سكريتنج سيلز اللي هي مور بوزيتيف في الرياكشن عن الادرينالين ايه سكريتنج ايه سيل تمام كده. تمام. واضح 100%. واضح كده. تقريبا دي كانت اخر صوره معنا والحمد لله. يعطيك العافيه دكتور. تعالوا بقى تعالوا نقول ارقام الصور تاني عشان محدش يسالني عليها. يعطيني مرجان حتى لو بص يا اخوي 17 14 A و B. انا اتفقت معاكم اتفاق، والاتفاق القديم اللي هو ماشي مفيش حاجه اسمها وسبي ليست، ما تجيش اخر البلوك وتقول لي اديني وسبي، مفيش حاجه اسمها اتلغت، عفى عليها الظهر، اكل عليها وشد الظهر، انتهت خلاص تمام ماشي. ومفيش جزء لسه خلاص من العام اللي فات، ومفيش حد يقول لي ايه ارقام الصور تاني بتقولوا كده خدناها وما خدناهاش. انا اصلا ايه بروح برساك اصلا وبنسى الكلام ده وافتكر بقى ايه اركز مع ايه بنادي في البيت ولا حاجه زياره. يبقى 17 14 A و B ماشي. 17 14 A و B. 17 15 17 16 17 17 17 18 A اللي هي دي. دي الصورة دي تمشي فاسيكولاتا لان دي ستورول سكريننج سيلز موجودة فاسيكولاتا. ماشي انا معك نقدر نقول عليها زونا فاسيكولاتا، وكمان نقدر نقول عليها ان هي دي زونا فاسيكولوزا ودي زونا ايبتيكولاس تمام. بس اكتر انا معك، انا اوافقك الراي مليون في المية ان دي زونا فاسيكولاتا اللي فيها جلوبولين كتير ماشي. بس ممكن في احتمال تاني ان هي تكون ايه جلوبولوزا وزونا ايه. اسمع يا اخوي ايبتيكولاس، اسمع يا ولدي يا اسمع ماشي يا فيصل خلاص ابويا تمام. اول مره محاوله لاب ما تقول ان النتيجه بالاختبار. اول مره محاوله لاب ما تقول ان